صباح الخير البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، دوزوا معايا نهار ان شاء الله. اليوم الجمعه وما كندوزش النهار في الدار، النهار كله كندوزو خارج الدار، كنمشي عند ماما وكنقضي شغالي وهذا. المهم اليوم غادي نشارك معكم النهار ديالي كيف غادي يدوز. صراحه مازال ما عرفتوش كي غيدوز كاع، انا غير كنصور دابا وانتم تشاركوا معايا النهار ديالي ان شاء الله. فقت انا وبنتي فطرتها ولبسنا حوايجنا، ودابا يلا غادي نمشيو نطرقوا اختي وغادي نمشيو مجموعين عند ماما وانتم معنا. انا جيت لسوق الغزل عند هاد العطار باش ناخذ الكيس لختي. هاد الكيسات صراحه زوينين، هاد الخلقات ديال الحمام غزالين، كي كنقولوا حنا كيبرد القلب. خديت واحد ليا واحد لماما وعجبنا بزاف، وقالت لي اختي حتى هي بغات واحد، وهنا جيت ناخذوا ليها. هاد الابيض اللي كتكون فيه مرسومه فيه ديك الخميسه هما اللي كيكونوا زوينين.
عاد دخلنا للدار. من بعد ما قضيت اغراضي وهذا ما صورتش لكم شي حاجه كثيره لانه ما كانتش صراحه شي حاجه. مشينا تغدينا عند ماما كيشتو وخرجت قديت داكشي اللي خصني وقضيت اغراضي في المدينه. وكيشتو صورت لكم شويه الاجواء ديال المدينه القديمه في الصويره. صورت لكم غير بعض الاشياء هكا الطريق فاش مشيت تاخرت ورجعت صافي. مره اخرى ان شاء الله نصور لكم اكثر. صافي دابا جينا بدلنا حوايجنا ودرت بقات لبنتي واحد الوصفه ديال الكحه. جاتها الكحه وهاد الوصفه الصراحه كتوافق عليا وزوينه كنديرها ليها لراجلي لراسي. المهم اللي فيه الكحه في الدار كندير ليه هاد الوصفه. غادي نشاركها معكم دابا ان شاء الله. درت الثومه دابا كطيب. من بعد ما غادي طيب ليا الثومه انا غادي نشارك معكم ان شاء الله الوصفه ونقول لكم شنو فيها كل شيء. وصراحه فريمون والله الا والله العظيم زعما الا هاد الوصفه زوينه زوينه بزاف. انا كنلقى على راحتي الصراحه لا مع بنتي لا مع راجلي لا مع راسي. وصفه زوينه غتجربوها ان شاء الله وغتشكروني عليها. خليكم معايا باش نوريكم الوصفه. هنا كي كتشوفوا هنا درت واحد جوج دروسات ديال الثومه. هانتوما كتشوفوا هنايا جوج دروسات ديال الثومه سلقتهم قشرتهم. جوج دروسه ديال الثوم نسلقوهم قشرتهم وقشرتهم دابا هنا وحطيتهم. راه ملي كيتمعسوا هانتوما شوفوا راه كيرجعوا بحال بوماد. المهم دغيا كيكونوا طايبين. المهم غادي تسلقوهم تخلوهم يتسلقوا حتى يرجعوا بحال هكا دغيا كيتمعسوا. نمعسوهم هو الاول. جربوا هاد الوصفه والله الا زعما زوينه. وشحال من واحد عطيتو هاد الوصفه وعجباتو. حتى انا واحد السيد مسكين هو اللي كان عطاها ليا. كنت مركبه بنتي في الطاكسي شحال هادي كنت مركبه بنتي في الطاكسي قال لي نعطيك واحد الوصفه. وقال لي راجل كبير مسكين قال لي راه في الثمانينات كانت سمعها في الراديو بقاو كيديروها وديك الوصفه هي اللي كيديروا لحد الان. عطاتها ديك الساعه واحد الدكتوره قالك ديال شي دكتوره ديال هذا الطب بحال هكا بالاعشاب. وقال لي هي اللي بقينا كنديروها ديما وزوينه وعليها نتيجه. قال لي جربيها لبنتك. منين جربتها لبنتي صراحه لقيتها زوينه فريمون زعما زوينه. نهار الاول نهار الثاني نهار الثالث صافي الحمد لله. ودابا هي اللي غادي ندير لها لانها فيها الكحه. كي قلت لكم هنايا درت جوج دروسه ديال الثوم راني مزتهم. غنزيد عليهم هنا معلقه كبيره ديال العسل الحر. يكون العسل الحر هكا. وغادي نزيد عليهم معلقه ديال زيت العود. صافي هي هذه الوصفه ديالنا كتجي على هذا الشكل. انا غادي نعطيها ان شاء الله لبنتي تاكل منها هكا شي شويه علاش ما قدات. غنعطيها لها ان شاء الله والله يجيب الشفاء ليها وكاع الوليدات وكاع الناس اللي مرض في هذه الوقيته. كي كنعرفوا كاين هذا الفيروس كلشي ناس مرض وهذا. المهم دابا انا غادي نعطيها لبنتي. كي قلت لكم تعشينا عند ماما ودابا عطيتها غير كويس ديال دانون كلاس. غنعطيها هو الولد تشرب حيتاش من مورا هذه الوصفه ما تشربوش الماء. من الاحسن انكم ما تشربوش الماء. اللي بغى يشرب الماء يشربوا قبل. انا نعطيه لبنتي هو الاول تشرب عاد نعطيها تاكل هاد الوصفه. وغادي نخطيها نعس بنتي ونتلاقاو ان شاء الله. صافي بنتي دابا نعستها. عطيت هذيك الوصفه اللي قديت ليها كلاتها ونعستها. انا دائما بنتي كنعسها بكري كنعسها 8:30 ماكسيموم الا طلعت 9 خاصني نكون حطيتها نعسات. هادشي لا عطلتها. دائما كنبغي نعسها بكري وما كتفيقش ليا الحمد لله بكري حيت اصلا ما كنعسهاش ما كتبيش تنعس ليا بنهار. داكشي علاش كنعسها بكري ما كتفيق على راحتها في الصباح. وهاد الايامات ما نعساتش ليا مزيان كي قلت لكم فيها الكحه هاد يومين. والحمد لله ملي كنعطي هذيك الوصفه كتدير لي بعد شويه كتنعس شويه. ماشي بحال كي كتكون نهار الاول ديك الكحه اللي كتجي النهار الاول الا ما درتي لها والو اكيد كتبقى واحد المده. ولكن الا اكيد درتي لها شي وصفه او شي حاجه فالحمد لله شويه بشويه كتمشي. الحمد لله دابا نقصت لها شويه الكحه وعطيت لها هذيك الوصفه كلاتها ونعسات. حتى انايا هذا بقيت متكيه حداها حتى نعسات. ودابا جيت باش نختم لكم الفيديو. هنا غادي يتسالى الفيديو ديالنا. كنتمنى ان الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم. ولا بغيتو
فيديوهات نديرهم لكم، خليو لي افكار في التعاليق، وانا على الراس والعين نديرهم لكم ان شاء الله. صافي هنا يبقى لي نوض ندير غير لا روتين ديالي، وانا راه ديجا مشاركاها معكم في فيديوهات قبل. ما تغير حتى حاجه، نفس لي برودوي اللي كنستعمل هما اللي باقا كنستعمل. آه، غادي نطلع دابا، غادي ندير لا روتين ديالي، وغادي نتسنى راجلي حتى يجي، وغادي نقول لكم تهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وكي قلت لكم اللي الا بغيتو شي نوع ديال الفيديوهات اخرين خليوهم لي في التعاليق، وانايا على الراس والعين ان شاء الله نديرهم لكم. كنقول لكم تهلاو في راسكم، لا فيديو جديد ان شاء الله.